يا صباح الخير يا حاج. صباح الخير يا حاجه. ايه هم العيال دول لسه نايمين فوق ولا ايه؟ قعدت اصحي فيهم قد كده يا حاج، محدش فيهم راضي يقوم. طب خلاص يا حاجه سيبي لي الحوار ده، انا هطلع انا اصحيهم وانت خشي جهزي لنا الفطار. حاضر يا حاج، بس بقول لك ايه يا حاج قبل ما اقوم، الروف فوق في ريحه فيها من ايه ده؟ وده من امتى الكلام ده؟ دي بقى لها كام يوم يا حاج الريحه دي، ومش عارفه في ايه، كل مره اجي اقول لك وانسى، بس المره كده امبارح. خلاص يا حاجه سيبي لي الحوار ده بعد الفطار، نفطر كده وبعد كده ننضفه سوا. حاضر يا حاج، هخش انا بقى اجهز الفطار. ماشي، ولا اطلع اشوف العيال ولاد الكلب دول. ولا التوهيه. في ايه يلا قوموا يلا عشان امكم بتجهز الفطار تحت، الدور اذن يلا يا حاج بقى؟ طب سيبني بس شويه هنام وهنزل وراك، يلا روح انت. هو ايه؟ ولا مش قلت يلا قوموا ولا اجي؟ لا على ايه؟ لا يلا ننزل دلوقتي، يلا بينا. يلا يا حاج يلا. ايوه كده، وانت يا بنت يلا انت كمان. انا بقول كده برضه، يلا بينا يلا. تسلم ايدك والله يا حاجه. الله يخليك يا حاج. تسلم ايدك والله يا ماما. يلا عايزين حاجه؟ هطلع اكمل نوم انا بقى. انا بقول كده برضه، وانا كمان هطلع انام. يلا عايزين حاجه؟ لا استنى انت وهي. ايه ده؟ ايه يا حاج في ايه؟ بقى قابلوني، احنا نطلع الاول الروف كده فوق حلوين، عايز يتنضف هننضفه. سطح يا حاج، ده اللي هننضفه يا حاج. طب ما تخليه بالليل يا حاج حتى يبقى في التراب. ولا قلت هيتنضف دلوقتي يعني دلوقتي. يلا. يوه حاضر. ايه ده؟ يا نهار اسود. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الكراكيب دي؟ ايه ده؟ ايه القرف ده كله ده؟ انا مش عارف ايه الحاجات دي كلها. يلا هنلمها واحده واحده بقى وخلاص، بس احنا محتاجين ايه يا بابا؟ بقول لك ايه، انزل هات من تحت كام شوال كده وتعالى عشان نلم الحاجه دي. يلا بسرعه وتعالى. حاضر. يلا. ايه ده؟ خد ده بس. ايه ده؟ انا هموت واعرف الريحه دي جايه منين. ايه اللي هناك ده؟ ايه ده؟ ده ايه اللي جابه هنا ده يا بابا؟ والله ما اعرف ده ايه ده ولا جه هنا ازاي اصلا. اهو يا بابا، وفي كذا واحد تاني تحت. ايه ده؟ ولا يا بولس، اطلع انت عشان التراب ده، اطلع يلا. حاضر هطلع، بس اديني الدب ده معايا يا بابا، انا عايزه. عايز ايه يا ابني انت؟ ده هيترمي يا ابني، انت مش شايف شكله عامل ازاي؟ يلا يا عم. لا، انا هاخده وانضفه والله. الله، ما قلت هيترمي بقى، مش ناقص قرف. لا ده حلو، عشان خاطر هاخده وانضفه عشان خاطر. انت عيل زنان. يلا خد اهو. الله، هات. ايه ده يا بولس ده؟ ايه ده؟ الدب جوه لقيناه جوه وبابا اداهولي، هاخده بقى انضفه ولا ده كان فين ده؟ ايه ده؟ يا حاج ده يا حاج، ايه الدبدوب ده كان فين ده؟ انا عارف، لقيته كان هنا كده مرمي هنا. بس اللي مجنني حاجه واحده دلوقتي. ايه يا حاج؟ الريحه اختفت فجاه. مش يمكن الكراكيب دي لما بدأنا نطلعها هي اللي الريحه كانت فيها حاجه عشان كده اختفت؟ مش عارف بقى، يلا نكمل.
نضف انت من هنا وانا هنضف من هنا، خلينا نخلص بقى على طول يلا. بس تعالى بقى. بس كده بقى ايه فله. ولا يا بولوز خد هنا. ايه يا ماما؟ حاضر حاضر. خد اطلع بسرعه بره، هات لي ازازه زيت وتعالى بسرعه، انت سامع؟ بسرعه يلا. ماشي هاتي. حاضر هجيب واجي بسرعه. حاضر. بس كده. حاضر يا بابا، ما انا بنضف اهو. بس كده الله ينور. يلا بينا. كده بقت فل قوي. انا جيت لك اهو. ايه ده؟ الدبدوب بتاعي فين؟ كان هنا. راح فين الدبدوب بتاعي؟ ولا بولس، في ايه؟ انا مالك؟ يلا بتزعق ليه؟ يا بابا كنت سايب الدبدوب بتاعي هنا، جيت ما لقيتوش. مين اللي خده بقى؟ الله، انت عبيط يلا. امال ايه اللي هناك ده؟ ما هو هناك اهو. فين ده؟ ايه ده؟ ازاي ده؟ هو ايه اللي وداه هناك؟ ده انا كنت سايبه هنا. لا بص يلا، هي مش ناقصاك خالص. ها تلاقي امك نقلته يا عم هناك ولا حاجه. طيب حاضر. وانت يلا انتوا كمان يلا خشوا نضفوا نفسكم كده يلا خش. حاضر. حاضر. بس الواحد يخش بقى ياخد دش كده. لا بس بصراحة الله ينور عليكم، ريحة السطح بقت فلة. يا حاجه الكراكيب كانت كتيره والله. ما احنا طلع عينينا في التنظيف. والله ده انا حاسة ان انا ظهري اتقطم النهاردة. ايه ده؟ يا بنتي والله وانت عاملة ايه؟ يا عم خش كده شويه. وانت وحشة. اسمعي بس الكلام، انت بس لو تجيلي ونقعد مع بعض قعدة حلوة. هستناك اصلا. اللي هو ازاي بقى؟ هو انا مجنون ولا ايه؟ ها؟ هو انت مش ايه الهبل ده بقى؟ ايه الهبل ده؟ انا مش مجنونة. ايه؟ يا ماما يا ماما الحقوني الحقوني. في ايه يا بنت مالك؟ الدبدوب بره بيتحرك لوحده. تعالوا بسرعة تعالوا. يا بنت المجنونة. خد هنا يا بنت. اهو اهو. تعالوا بصوا بقى. في ايه يا بنت؟ دبدوب ايه يا بنت اللي بيتحرك ده؟ الدبدوب دوت انا كنت قاعده هنا تمام، وانا لما كنت قاعده وانا بتكلم في التليفون كنت ماسكه، كنت حاطه ايدي عليه كده، وفجاه وانا حاطه ايدي عليه ببص الناحيه دي كده لقيت الدبدوب فجاه مره واحده بقى الناحيه التانيه، ما اعرفش ازاي. اول لما بقى الناحيه التانيه اتصدمت. بعد كده بابا عيني غفلت كده ورجعت بصيت ما لقيتوش في مكانه، ببص فجاه لقيته بقى جنبي تاني. اللهم صل على النبي على العقل. اللهم صل على النبي. وفي يا حاجه انت هتصدقي اللي هتقوله ده؟ والله يا بابا ده اللي حصل، حتى لو مش مصدقني اصبر اقف معايا وهتشوفه هيتحرك دلوقتي. طيب خلينا قاعدين وادي قاعده. يلا يا عم الحاج اتحرك قوم اتشقلب لي هنا. يا ام كرش اللي لما شفته حتى كحه حتى. والله يا بابا كان بيتحرك. بس بقى يا شيخه بالهبل بقى، انا داخل يا حاج. يلا يلا يا حاج يلا. طب استنوا بس والله اتحرك. يا ماما خدوني معاكم. ايه ده؟
الرحمن الرحيم. حاسين بحركة ورايا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا، أنا أكيد بحلم، أكيد ده مش حقيقي، مش حقيقي.